المحور الصحفي. خليفة السمهري، رئيس جمعية خليفة لناقوس وعوادات بعمران. نحضر صاد الحفليات باش نشارك ان شاء الله ايدي النير اللي كان راس السنة الامازيغية لاول مرة رقيس نتحضر. شكو إفا سيدنا تنصر ربي الانطلاقة الى خيرات باش اي غصاد عيد راس السنة الامازيغية. الخيرات بارك الله يفولكي نشكاد نحاضر نشارك دميدناد من جميع الفنون الامازيغية وجميع الفنون حاضرنا كله شارك نديدنا غوس كواسد تبارك الله تم خير اسكواس مباركي وتحية خاصة لكم جميعا. زوف لون ايتماتنا غادي سماتنا غصاد تحتفل سيدو سكاس 2974 غير كليت السينما السهرة توكتينوزار محليين تلقى متنوعة اللي يعني نوع الثقافتين اللي يوجدين غير مدينة قلميم الثقافة الحسانيه الامازيغية. ارسنين مير بهرة يعني كل المساهمين اللي ديغي بيدنا في انجاح السهريات السلطة لا من السيد الوالي لا من السيد الباشا، يعني رتنسني مير بزاف في النظامات اللي تيدياد اللي ديغ بيد اللي غنجح السهريات دي دوسكاس. غير كليس دراما تبارك الله حتى الجمهور يعني قاعد شان باش انه اسمو قرزون السهريات باش يفوز شوية. الحمد لله غير كليت السهرات نجح بخير وعلى خير. ركن نسلم مير غير نتمنى اسكاس امينو اسكاس غودان تنمير نوم باهر. السلام عليكم، ازول في اللون، سنة سعيدة للمغاربة قاطبة داخل المغرب وخارجه. اسكاس نصنع مباركي، الله يدخل علينا بالخير ان شاء الله والبركات تلعناد وفولكي. ان شاء الله نتمنى تكون سنة سعيدة على جميع المغاربة بطول العمر ان شاء الله، والله ينصر سيدنا اللي حتى هو كيرجع له الفضل لنا والحمد لله كلغة رسمية وكعطله رسمية ان شاء الله. فرحانين بها المغاربة جميعا، وكمشاركه ديالنا الحمد لله بمدينة قلميم رفقه العديد من الطاقات الشابة، فيها المجموعات حسانيه فيها امازيغيه، وهذا الحمد لله كيدل على انه وادنون الحمد لله راه كتستغرب بعديد الثقافات. وكنشكروا جميع المنابر الاعلامية الحمد لله اللي هي كتكون سند لينا، وباش نضيفوا واحد carrière ديالنا المجال الفني من هنا لقدام. ولا يسعني الا ان اشكر صراحة هاد الجمعية هذه والمديريه الثقافة والاخت لبنى، كنشكروها صراحة هي اللي كتسهر باش ان شاء الله تعطي واحد المنتوج اللي هو ثقافي وفني. www.محورpresse.com.